امبارح وقت الافطار بزردنة، على الافطار العالم بدها تفطر، يعني ما عدا المغرب العالم اكلت وما حسينا ولا قامت الايام اللي يعني انفجار، وما بقى نصحى حدي والدنيا بيضة والله شفت هنا بناية ثلاث طوابق نزلي على الأرض، ما ضل منا شيء غير الحديد. هذا بيت أخوي هون وهذا بيتي هون، ما ضل منه شيء، شفت عينكم. وفقدنا امبارح على 7 8 من عيلتي، من نفس العيلة يعني، ومن عدا القتلى الشهداء والجرحى الله يتقبله. يعني عدد الشهداء يعني تجاوز 30، والجرحى لسه ما هو مبين لهلا العدد. عارف شلون؟ يعني والله العظيم مشان اشعب يضرب هالضربة ماني عارفة.